جبت لكم مكان بالمنصور طيب ومكسب ورخيص. وصلنا الى العزائم. اهلا وسهلا بك. اليوم راح نذوقك اطيب كبب. انا سمعت معلومة، العزائم هو اشهر مطعم موجود بالمانيا. مطعمنا بالمانيا مجربيه كل العراقيين. نحكيها ثلاجه ثلاجه. كبه حلب، potato chip. محشيه شنو؟ عجل عراقي. اربع طوابق، كل طابق احنا خالية شغله. مثلا عندنا القوزي، عندنا الكبب، عندنا البورق، عندنا المشاوي. هاي بيش؟ هاي 5000 دينار، هاي كبه خصوصي. وهاي اللحم العراقي وطعم اللي كبه السولف. مستغل الفرصة مال التصوير. هنا شفت جدريه يحبوها كل العراقيين، اكو مستوية وما مستوية. نعم. هاي الجدريه المشكنه ما بيش؟ 6000 دينار. وكل انواع المنتجات موجودة عند العزائم. انت حد قايل لك انت تشبه منو؟ منو؟ المتابعين راح يقولوا لك انت تشبه منو. قريبا نشوفون كل منتجاتنا بالاسواق العراقية. هسه بعيدا عن كل النمنميات، وصلنا المحبوب الجميع الشرقي شيف علاء. نورتنا اليوم. التبسي الاسود الناشف وعندي الباميه. القيمة. النجفيه اللي على اصولها علوشه، هاي مو المحنة اللي وقفت ويانا. وعندهم سبع انواع من التمن. هنا عندك القوز اللحم الذايب، عندنا الدجاج المشوي. اهل الدايت ما نسيناكم. بصراحة الشغل نظيف والاسعار حيل راح تعجبكم. دولمة اكيد اللاجعه، مو بس لاجعه وحامضه هم. كل الاكلات الشرقية اللي يحبها قلبكم موجودة بالعزائم. اكل بيت عراقي وبسعر كلش حلو، ومتاكد راح يعجبكم، والف عافية. اليوم كنا بالمنصور، فرع مطعم الساعة يم العزائم.